إخواني الأخوات، السلام عليكم، مرحبا بكم مرة أخرى. معنا في فيديو جديد، هاد المرة ديال هاد العلامة ديال الشاحنات. هادي كتخص الناس ديال الشاحنات والناس المقبلين اللي غيدوزوا الشاحنات. هاد العلامة راه ديال المنع ديال الشاحنات، ولكن واش هاد العلامة كتخص العرض ديال الشاحنة؟ يعني كتمنع المرور العربات اللي العرض ديالها كتفوت 10 متر، ولا العربات اللي العلو ديالها كيفوت 10 متر، ولا العربات اللي تيفوت الطول ديالها 10 متر. إذا متفقين بأنه راه العلامة ديال المنع وكتعني الشاحنات، ولكن بغينا نتأكدوا من الإخوان والأخوات اللي مقبلين يدوزوا الشاحنة بأنه هذه العلامة واش كتعني العرض ديال الشاحنة، ولا الطول ديال الشاحنة، ولا العلو ديال الشاحنة، ولا حتى الوزن ديال الشاحنة. نتمنى الإخوان يجتهدوا، وكنتمنى ديما التوفيق للناس المقبلين على الرخص السياقة، سواء B أو C أو D أو EC.